L'infirmité motrice d'origine cérébrale, IMC, résulte de lésions cérébrales souvent précoces au cours de la période anté- et périnatale, voire tout au long de la petite enfance. Ces lésions ne sont ni héréditaires ni évolutives, elles sont responsables de déficiences motrices qui vont de légères à sévères. Des troubles spécifiques des fonctions supérieures peuvent y être associés, tels que l'orthophonie. L'atteinte cérébrale a cependant préservé des facultés intellectuelles pour permettre une scolarisation. Les lésions cérébrales viennent du fait que le cerveau a manqué d'oxygène à un moment donné de son développement. Les causes les plus fréquentes sont les souffrances anténatales, qui représentent 35% des causes. Lors de l'accouchement, il peut y avoir des traumatismes obstétricaux, on parle parfois de faute professionnelle également. La prématurité également, les infections telles que les méningites, les fièvres provoquant des convulsions, des traumatismes tels que les accidents de la circulation, les noyades, les accidents domestiques. Je vous propose, à travers le reportage qui va suivre, de découvrir le travail développé par l'association des parents d'infirmes moteurs d'origine cérébrale, la PIMC de Batna, dans la prise en charge des enfants IMC au niveau de leur centre, l'école des Cigognies. جمعيتنا هي جمعية الأطفال ذوي الإعاقة، جمعية أولياء الأطفال ذوي الإعاقة ذات الأصل العصبي APMC دو باتنا. APMC هذه نشأت في سنة 1998 من طرف مجموعة أولياء اللي كانوا حايرين وين يتوجهوا اللي كانوا يبحثوا عن تكفل جيد وأحسن للأطفال تاعهم. لا وجدوه لا في المراكز المتخصصة البيداغوجية للCRP ولا في ليكول تاع لي سوغ، لأنه هاد الأطفال يسمعوا مليح وما عندهمش إعاقة ذهنية. إذا قررت هذه المجموعة من الأولياء باش تفتح هذا المركز وهذا الفضاء الصغير للتكفل بهذه الفئة. إذا حاليا في المركز هذا نتكفلوا بما يقارب 60 طفل على مدار الأسبوع مقسمين إلى أفواج، إضافة إلى 200 طفل هم في قائمة الانتظار. بسم الله الرحمن الرحيم. ذكرنا في مركز تاع جمعية أولياء الأطفال المعاقين حركيا ذات المصدر العصبي. بون هذه الجمعية هذه تاع لي زونفون هذو IMC بدات في 1998. الأول كانوا لي بارون هنايا كانوا شوية تايهين اونتر بيدياتر بسيكولوج كذا، من هنا ما فهموش مليح هذا الهانديكاب هذا الإعاقة هذه. كي سمعوا بهذا النص هذه جات في الجورنال لاسومبلي جينيرال كانت راح ديرها سطيف، توجهوا ليها وحضروا توجهوا ليها 3 ممبر، سيد كداد عبد اللطيف والزوجه نتاعو وكان معاه نوض ممبر جو مابيل بلو، وشافوا النشاط نتاعها تبري واش كاين. كي يروحوا جات الفكره نشأوا هما ثاني جمعية أولياء الأطفال المعاقين حركيين ذات المصدر العصبي في باتنا. إذا التخصصات اللي عندنا لهنا عندنا مختصة نفسانية، مختصة أورتوفونية، مختصة الأورتوفونية وما يسمى بالتقييم والتصحيح اللغوي، وإضافة إلى مربيات مختصات. إذا الطفل كي يجي المركز تاعنا والمدرسة تاعنا كيف يتكفل به في هذه الجوانب الثلاث. إذا المختصة النفسانية من خلال حصص نفسانية، والمختصة الأورتوفونية كما قلنا من أجل تصحيح وتحسين اللغة للطفل، إضافة إلى أن قلنا الفضاء البيداغوجي اللي يتم فيه عندنا فيه شقين، إما تحضير الأطفال ما قبل 6 سنوات لإدماجهم ومحاولة تحضيرهم لإدماجهم في المدارس العادية، وعندنا الشق الآخر وهو التكفل بالأطفال الذين لم يكن لهم الحظ في أنهم يكونوا في المدارس العادية بضمان لهم مستوى دراسي معين. رانا مازلنا في النشاط نتاعنا باش الدولة هي تهز اونشارج تهز اونشارج هاد الولاد هذو. دركا حاليا رانا في المركز هذا يهز 30 عندنا 50 طفل يتداولوا بالافواج
ولكن ضيق علينا شويه الحال. هذا المركز هذا هو عباره عن اف 5 ميناجي، بصح 50 طفل تداول، وعندنا 200 طفل راهي في لا ليست داتون. مشكل مالغري كو لهنا في بالنا نشأوا مركز جديد والوزاره ساهمت فيه بزاف، وبعد حبست لا فورماسيون هذيك ما فهمناش علاش. لو كان ماذا بينا الوزاره تكمل هذه لا فورماسيون هذه، يمشي السونتر هذا يخفف علينا شويه ونكملوا في لي فورم باش حنا نبداو بلي فورماسيون تاعنا ونزيدوا نديفلوبيو شويه التكفل بهذا الطفل هذا المعاق حركيا. خاطرش الطفل المعاق حركيا ماشي غير باش يروح يقرا ولا باش يديبلاسي، عنده شويه مشاكل صحيه، لازم يدير شويه ديزانترفونسيون، لازم له شويه لورتوفوني، لازم له شويه عنده اشغال اخرى. حنا كل شغل تحصرنا تمشكلنا، قلنا في مشكل هكا محصورين، كون ماذا بينا الدوله تهز علينا شويه العبء هذا باش حنا نبداو بامور واحده اخرى اللي هي تخص الطفل هذا، كيما لوكسيليار راهو قاعد تسمى. الوغ كاين دي مويان، كاين يعني حلول واحده اخرى. هذه الطفل يكون مرتاح ويديبلاسي كيما بغا، يخرج يحوس، ولي بارون ثاني ما يكونش عندهم سوسي، عندهم هانديكاب في الدار، خلاص الفاميله كامل قاعده في الدار. هذه من بين يعني الامور اللي بغيناها. فوالا في 2013 بمساهمه نتاع بعض الاطباء في المستشفى الجامعي باتنا، باضافه ما تنساوش بلي عندنا شراكه بيننا وبين المستشفى الجامعي نتاع باتنا، وبفضل هذيك الشراكه وجاو بعض الاطباء من الخارج، ولأول خطره بالنشاط نتاعهم ونتاع الجمعيه والاطباء اللي هنا، لأول خطره تمكنوا مع بعض الاطباء ثاني من العاصمه ومن بعض الولايات اخرين ممكن ما سميتهمش، تمكنوا انه لاول خطره داروا لا شيرجي ملتيسيت في الجزائر، لاول خطره دارت لنا في المستشفى الجامعي في بلادنا ونجحت وعطات يعني ريزلتا مليح. كاين 5 اطفال منهم 2 انا شفتهم شخصيا، تبعتهم راهم يعني في صحه جيده، ويعني وهذاك مدت الريزلتا. La chirurgie multisite, bien sûr, elle a un intérêt très important. Tout d'abord, la chirurgie répétée a un coût économique. Donc, si on fait notre chirurgie multisite, ça se fait en un seul temps opératoire. Et puis, les interventions répétées ont un effet néfaste sur le fonctionnement, le résultat final de la chirurgie classique. Son but, donc, d'améliorer le fonctionnement, la fonction qui est la marche, elle s'adresse aux enfants marchants ou les enfants qui ont un potentiel de marche. يعني الاسبوع نتاعنا لو كان يعني نتمكنوا احنا والدوله بالشراكه، احنا نتكفلوا بهذا الطفل هذا ما يعود في يعني تكون عنده الاحتياجات نتاعو الكل بدون اللجوء الى الاولياء، ولا تسمى كل شغل الطفل هذا ولا كل شغل ديما محتاج يا الاولياء. احنا باغيين نردوه انديبوندون، يعني يكون هكذا، يكون مستقل، الطفل هذا يكون مستقل. En 2013, en mars 2013, on a opéré 4 enfants qui ont ce type de maladie, paralysie cérébrale avec trouble de la marche. Ces enfants ont bénéficié d'une chirurgie multisite. On a constaté une amélioration nette en post-opératoire. Et puis, il y avait des conférences. Vous avez eu de la chance de bénéficier de l'expérience de notre collègue Georges Tuilot concernant cette chirurgie. Les enfants qui ont été opérés, certainement avec la coopération et le travail, avec une collaboration étroite avec nos amis rééducateurs, on a constaté qu'ils ont une amélioration nette. Comme je l'ai dit tout à l'heure, c'est
c'est une chirurgie multidisciplinaire qui nécessite une prise en charge par des équipes spécialisées, notamment neurologues, rééducateurs et chirurgiens orthopédistes pédiatres. Durant ces journées, il y a eu plusieurs collègues orthopédistes venus du centre et de l'Est algérien. On termine pour dire que notre souhait reste d'instaurer une équipe multidisciplinaire destinée à ce type de pathologie. Et ça nécessite bien sûr, et je le redis, la collaboration de neurologues, de chirurgiens orthopédistes, de rééducateurs, et d'avoir les moyens, entre autres un labo de la marche, pour quantifier et analyser la marche chez les infirmes moteurs d'origine cérébrale. L'équipe médicale et l'association, je le remercie parce que c'est un travail précieux qu'elle est en train de mener, de lutter pour avoir ce rêve. بسم الله الرحمن الرحيم. التكفل النفسي بهذه الفئة تاع الأطفال المصابين بالإعاقة الحركية ذات المصدر العصبي هو تكفل يخص الأطفال من جهة ويخص الأولياء الثاني من جهة أخرى. التكفل يخص الأطفال هو عبارة عن حصص فردية تكون من خلال التعامل الفردي في وقت يتراوح ما بين نصف ساعة إلى 45 دقيقة، وين تأخذ فيه لا بسيكولوج الطفل هذا اللي محتاج سواء تقييم ولا إعانة نفسية، وتتحاور معه ولا تطبق عليه بعض التقنيات وبعض الاختبارات. وكان في نفس الوقت التكفل بالعائلات اللي يندمج ضمن العلاج العائلي اللي هي عبارة عن تكوين فورماسيون اللي درناها في ألجي في 2003 أنا وزميلة مولتها اسمها كانت تفضل الجمعية مولتها أونتيكاب انترناسيونال هي جستيون او ان جي. الوغ هذا لا فورماسيون هذه فادتنا في التكفل بالعائلات نتاع هذه الفئة من الأطفال، وفي نفس الوقت طورت لنا شوية الجانب لا بريزون شارج دو بسيكولوج بليس لي جروب دو بارج. الاول عنده برنامج تاع تحضيري و او ميم طون نديروا لهم حوايج اسمها تكيف هو القدرات نتاعهم. نفس الشيء بالنسبه للجروب الثاني، ايضا عندهم برنامج نتبعوا لهم برنامج نديوه من السنه الثانيه الثالثه الرابعه، كل درس حسب ما يقدروا يستوعبوه هذوك الأطفال. وأنشطة كاين رسم، كاين تلوين، كاين بنتورة، كاين خرجات نديروهم لهم كل شهر، كل 15 يوم، حسب كاين خرجات مدرسية. قال مثلا أنا ندير لهم درس على البلدية ولا على الولاية ولا محتاج يشوفوا هذيك البلدية، يكونوا اشياء مجرده ما يقدروش يفهموها، لازم يشوفوا بعينيهم، لازم تطبيق. ما لا احنا نديروا لهم براتيك نخرجوهم كل 15 يوم يشوفوا بلديه ولا الولايه ولا الدائره ولا لانجي ولا. وكاين خرجات ترفيهيه مثلا يروحوا المسرح، يروحوا لدار الثقافه، يروحوا يخرجوا. وكل مثلا في الربيع ولا عطله الربيع نخرجوهم للمناج يروحوا يلعبوا. وفي الصيف ان شاء الله نديوهم لا بيسي. شوف النطق تاعهم أث الحرف قلت لي واحد الاستسلام جليل، قلت لي باش نحل لك المشاكل تاع الميكرو نحل لك انايا ديريكتومون الميكرو تاعك. كيفاه هذه الحكايه هذه؟ تيم يوغا هذا هو نفس الاسم. ويعطيني كود ولا تصور وانت هذاك الكود تدخل للميكرو. واش اسمك تدخل للميكرو هذا؟ ما عندي دو ديستونس هكا.
يسرنا أن نحتفل اليوم باختتام السنة الدراسية، سنة اللي كانوا الأولاد نجباء فيها، وعلى هذه راح نجازيوهم إن شاء الله بمقدور الجمعية. وشكرا للجميع لأن بفضل الوالدين وخاصة الأمهات اللي راهم لهنا يعطيهم الصحة وربي يقدرهم، والعقوبة العام الجاي إن شاء الله وإحنا كامل مجمودين والأولاد إن شاء الله في رفاهية أكثر واحد. الجمعية كامل يسرنا أن نحتفل اليوم باختتام السنة الدراسية، سنة اللي كانوا الأولاد نجباء فيها، وعلى هذه راح نجازيوهم إن شاء الله بمقدور الجمعية. وشكرا للجميع لأن بفضل الوالدين وخاصة الأمهات اللي راهم لهنا يعطيهم الصحة وربي يقدرهم، والعقوبة العام الجاي إن شاء الله وإحنا كامل مجمودين والأولاد إن شاء الله في رفاهية أكثر واحد. بارك الله فيك. عليها سبقوا الدنيا اجلوا يا بوسي هاك شوفي يا راجل محمد هاي وش تقولي له هذه نزيدوا لك الكادو هذا
نذير وروح نذير قدني شويه تكطيها روح من اللور راني حاكمها خلاص قلاتي غني هكا باي باي يا وديروا باي باي دير باي باي هاي لسه ثابت